5 حيوانات أمرنا الرسول بقتلهم حتى لو كنا في الحرم. إذا كنت تحب الرسول اضغط على زر لايك واشترك في القناة واستغفر ربك في التعليقات. 1. الوزغ أو البرص، وأمرنا بقتله لأن أباه الأكبر قد نفخ في نار سيدنا إبراهيم بأمر من النمرود. 2. الحد، وهو طائر يصيد الجرذان، وأمرنا بقتله لأنه يخطف اللحم ويسرق الثياب والحلي. 3. الفار، وبالأخص فئران البيوت، وأمرنا بقتله لأنه يخرب المنازل ويحمل العديد من الأمراض. 4. الغراب، وأمرنا بقتله لأنه يتسبب في إفساد الثمار والمزروعات. 5. الكلب العقور، وهو كل كلب مؤذن مفترس يهاجم الناس ويسبب لهم الأذى.